متأكدة مو هي أول مرة أنا بشوفهم مع بعض؟ أنا شايفتهم من قبل، بس وين؟ متأكدة لازم أتذكر هين شايفتهم. ايوه انبسطنا كثير. ايه شو بها؟ شو صار لها؟ شو صار؟ حدا يشوف شو صار لها؟ زانكي شو صار لها؟ شو صار؟ جيبوا لها مي. جيبوا لها مي. جيب لها مي. شو بكي؟ شو صار لك؟ اصحي جانكي، قولوا لي شو صار لها فجأة؟ بصير. على مهلك شوي شوي ابني، انتبه. بس بدي افهم شو صار. هلا خدي تليفوني. تليفوني؟ لك خدي تليفوني بريتا واتصلي بالدكتور نفسه اللي كان عم يعالجها. طيب. هو ادرى بوضعها. يلا حكي بسرعة. يلا هلا رح حاكي فورا. الو دكتور، انا بريتا اورورا، تذكرتني؟ خالتي جانكي غميت، لو سمحت فيك تجي على بيت عائلة لوترا بأسرع وقت. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.